روحوا جيبوا جماجمكم من متاحف فرنسا. عبارة تتكرر في كل مرة يفتح فيها نقاش عن قارة إفريقيا، حتى وإن تعلق الأمر بالكرة، كأن التاريخ مجرد سخرية، وكأن تضحيات الشعوب مادة للتهكم لذباب إلكتروني. لكن الحقيقة التي لا يريدون مواجهتها أن تلك الجماجم ليست إهانة، بل دليل على أبطال قاتلوا حتى النهاية ضد واحد من أعنف أشكال الاستعمار. قبل أن تتحول التعليقات إلى ضجيج، وقبل أن تختلط الرياضة بالتنمر، هناك تاريخ كتب بالدم وليس بالكلمات ولا بالألوان. هذه ليست قصة جماجم، هذه قصة كرامة، قصة شعب لم ينكسر يوما. في القرن التاسع عشر، عندما حاول الاستعمار الفرنسي أن يمحو هوية شعب، وقف أبطال الجزائر في وجه القوة والبطش. لم تكن لديهم جيوش حديثة ولا أسلحة متطورة، لكن كان لديهم شيء أقوى من الأسلحة: الإيمان بالأرض والكرامة. قاتلوا حتى آخر نفس، وبعد أن سقطوا شهداء لم يكتفي المستعمر بقتلهم، بل قطع رؤوسهم واحتفظ بها كغنائم، في مشهد يجسد أبشع صور الاستعمار. واليوم تعرض جماجمهم في متاحف بعيدة عن وطنهم، لكن الحقيقة أنهم لم يغادروا الجزائر يوما، لأن الأبطال لا يقاس وجودهم بالمكان، بل بالأثر الذي يتركونه في قلوب الشعوب. هؤلاء الأبطال هم من كتبوا التاريخ بدمائهم، هم من جعلوا الحرية ممكنة، هم من علمونا أن النضال لا ينسى. اليوم الجزائر تقف قوية مستقلة بفضل من؟ تضحيات الأبطال أو تضحيات الجماجم. وستبقى قصتهم مصدر فخر لكل جزائري ولكل إنسان يؤمن أن الحرية تستحق النضال. سلام.